السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة ديال بودكاست ال mariage، le podcast اللي spécialisé فين كنعرضوا على ناس تبارك الله d'une grande expérience في ال secteur ديال le mariage، اللي معروفين ذات صيت عالي، وكنحاولوا نستافدوا من الخبرات ديالهم ونبارطاجيو مع العريس والعريسات بزاف ديال المعلومات اللي يقدروا يفيدوهم في التوجد ديال عرسهم، وحتى les professionnels حتى همايا نقدروا حتى حنا نشوفوا les visions ديالهم على قبل هذا le secteur باش نحاولوا نطوروا هذا le secteur حنا كاملين مجموعين مع بعضياتنا. اليوم معنا ضيف اللي عزيز عليا انا شخصيا صراحه، وعزيز على الناس كاملين، على المغاربة كاملين. الحمد لله il est très connu aujourd'hui، الناس كيعرفوه، اللي هو سي ايوب فيلالي. خويا ايوب، نهار كبير هذا انك تكون معنا ضيف le podcast du mariage. الله يكبر بك خويا شعيب، شكرا لك بزاف، شكرا على الاستضافه، وانا جيت سعيد بتواجدي معك اليوم، وكنتمنى ان تدوز حلقة زوينة ان شاء الله ونستافدوا كاملين من هذا المجمع هذا ان شاء الله. ان شاء الله، très bien. با ايوب، شوف، انا كنبغي في ال podcast en général ديال le mariage ما نكونش orienté على la personne بوحدها، mais انا حنا الناس كيعرفوك déjà، يعني ما غاديش نقول عرف راسك ولا فهمتي. الحمد لله اليوم tu es connu في الساحة الفنية زعما في المغرب. بارك الله فيك، شرف. ماشي غير في le mariage، يعني حتى في le corporate، الحمد لله tu passes à la télé، بزاف د الحوايج. انا بغيت نعرف l'histoire ديال ايوب، كيفاش تبديتي en tant que chef d'orchestre، كيفاش جيتي alors que تبارك الله يعني tu es diplômé، tu es سميتو، كيفاش لقيتي راسك في le secteur ديال le mariage و chef d'orchestre تبارك الله ديال ايوب فيلالي اليوم؟ Bon، باش نقول لك اخويا شعيب، انا اولا كنت بعيد على ال domaine ديال les événements، كنت déjà في la banque، من بعد مشيت l'assurance، حتى لقيت راسي كنخدم في les mariages. كنت كندندن شويه، من بعد لقيت راسي كنخدم في هاد الشيء ديال les mariages، بشوية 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 حتى وليت chef d'orchestre، وتبارك الله عندي واحد 18 20 personnes خدامين معايا، تبارك الله 20 عائله، والحمد لله كنفرحوا دوك العائلات وكنفرحوا حتى الناس اللي متابعينا، الحمد لله. Donc بحال قلتي، واش جات l'occasion باش دخلتي le secteur؟ واش جات بحال هكاك؟ انت tu étais مولوع بالفن من الصغر؟ C'est comment زعما؟ واش كاين شي واحد اللي عاونك في النهار الاول باش انك شوف، الاخ ديالي كان déjà حتى هو في هذا le domaine، وانا كنت ديما فيما كنمشي معاه les événements ولا هكا كنقول ليه عطيني نغني، وما كانش كيعطيني والو. والله العظيم كنت كنقول ليه عطيني نغني، ما كانش كيعطيني، مرة مرة في شحال. وبقات ديك يعني هواية صراحة من الصغر، وكيعجبني انني نغني وهذا، والحمد لله. الحمد لله، très bien. خويا ايوب، شوف، غادي ندخلوا لصلب الموضوع باش نحاولوا نكونوا كنعطيو المعلومات ما امكن في واحد الظرف اللي هو وجيز. انا بغيت نبدا بواحد السؤال. حنا عارفين كاينين des priorités، l'orchestre par rapport les priorités شي حاجة اللي مهمة بزاف. علاش؟ Parce que هو اللي كينوضها في العرس، فهمتي؟ يعني le choix ديال l'orchestre، شحال من عروسه تقدر انها ما تمشيش عند النكافه ما تشوف l'orchestre هو الاول. Donc انت في نظرك شنو هو الوقيته المناسبة باش انه عروسه تمشي تشوف l'orchestre وتقلب على l'orchestre باش تريزيرفيه؟ Alors ندويو على l'orchestre. بالنسبة ل l'orchestre اخويا شعيب، انا كتاب الحمد لله وتلاقيت مع واحد بنت الناس، ياك، قررنا اننا نديرو واحد l'événement. غادي نشوف داك l'orchestre اللي كيعجبني، نقدر نعلمو انا بعام بعامين اسيدي، ماشي مشكل، غير ناخذ داك ال prestataire اللي كيعجبني. كاينين الناس دابا اللي كيقول لك oui حنا راه كنا باغيينك ولكن تعطلنا وهذا، راه تخطبات العروسة شحال هادي، ولكن دايرين نتوما انكم راه غادي كتمشيو تشوفوا la salle، كتشوفوا ال traiteur وهذا، كتنساو اهم حاجه. هو الصراحة كل حاجة مهمه، غير هو l'orchestre راه هي l'ambiance وهي l'événement. راه تكون الماكلة زوينه، يكون كلشي زوين، الا جيتي وجبتي اوركستر اللي هي ناقصه شوية راه ما يدوش لك العرس comme il faut، كيف ما بغيتي ما. Exactement. هو واحد قلتي واحد le point اللي هو مهم. شوف دابا كل prestation، دابا انا ديما كنشرح نيت حتى les couples اللي عندنا في mariage، كنقول لهم انهم le mariage بحال واحد la chaîne، بحال واحد عندك واحد السلسلة ديال واحد البيكالا، ما يمكنش يكون واحد le maillon qui est faible، parce que الا كانت النقافه، الفوتوغراف كان ناقص، اللبسات ديال النقافه ما كيبانوش، و les mémoires ولا هذوك les زعما هذوك la mémoire ديال هذيك العرس ما كتمشي. الا كانت الماكلة ما هياش، بنادم ما كيعجبوش الحال. الا كانت القاعة ما هياش، l'éclairage كان ناقص ولا شي حاجة حتى هو ما كيبانش العرس زوين. Donc c'est un tout، يعني واحد كل شيء اللي كيخلي العرس انه يكون مزيان. ولكن في الاخر شنو كنعقلوا؟ كنعقلوا على شنو كلينا، وكنعقلوا على نشطنا شطحنا. Exactement. حنا مغاربه. Bien sûr. شوف، اي حاجة الا كانت ناقصه في l'événement en général كتبان. Par contre الحمد لله، ملي كتلاقى مع ناس اللي هما معروفين وناس في ال domaine اللي هما تبارك الله عندهم سمعه زوينه، راه غير بعينيك كتفهم comme quoi راه النكافه قربت تدخل العروسه، كتفهم راه ال traiteur باغي يدخل شي حاجة comme ça، يعني كتفهم كيبان داكشي professionnel. Par contre ملي الا تلاقيتي مع شي des prestataires اللي ماشي، ما كتفاهموش، la plupart du temps ما كتفاهموش. Oui, très bien. واش كاين شي période اللي كتكون، parce que كنعرفوا la saison haute، la saison basse، ولكن هادشي ما بقاش اخويا ايوب. Donc ولينا كنشوفوا اليوم كاين واحد la saison de mariage hivernale كما كنسميوها، اللي هو في شهر 11، 10، 11، 12، يعني ما بقاتش لا حكا هذيك la période ديال الصيف هي العراسات. الحمد لله اليوم العراسات على طول العام. ولكن في نظرك شنو هما هذيك les périodes اللي شوية كيكونوا القضية فيهم عامره، القضية سميتو، donc شنو هي هذيك la période اللي تكون شوية غوج في العام؟ شوف، la période اللي هي كيف ما قلتي غوج في العام، نقدر نقول لك هو الصيف، 7، 8، 9، ولكن dernièrement ولينا كنشوفوا الناس خدامين على طول. يعني حتى الناس اللي كيجيو من برا، كنا كنقولوا لا، راه حتى كيجيو الناس من برا عاد كيديروا les événements، ولاو كيجيو حتى وسط العام، y a pas de souci، ما عندهمش مشكل. يعني الحمد لله les événements على العام كامل خدامين و الله يسر الجميع. امين، très bien. واخا، انا عندي une question: شنو اللي كي influencer؟ صراحة هذا السؤال parce que شحال من واحد انه عنده التساؤل، كيقول لك بشحال الثمن؟ وشحال من واحد كيدخل بالثمن، الثمن. Non, non, maintenant غنمشيو غندخلوا، on va rentrer un peu deeply dans la question. خويا ايوب، كيفاش كيتحدد الثمن ديال la prestation ديال un orchestre، باش حتى العرايسات اللي كيشوفوا في هذا البودكاست يعرفوا، باش ملي يناقشوا مع واحد السيد يعرفوا كيفاش كيتحدد الثمن؟ Donc انا بغيت نعرف، انا عارف انه يعني vu la petite expérience ديالي في le domaine ديال le mariage، انه كاين le matos، كاين le nombre ديال l'équipe، كاين واش كاين un déplacement، واش hors la ville فين كاين l'orchestre ولا لا. Mais انا نبغي نعرف منك انت اللي le domaine ديالك ديال la musique و chef d'orchestre، كيفاش كيتحدد الثمن ديال la prestation ديال un orchestre؟ شوف، انا كيعجبوني الناس اللي كيجيو عندك، قبل ما يسولوك على le prix كيقول لك شنو les musiciens اللي عندك، شنو les instruments اللي باش كيخدموا، شحال عندك من واحد في l'équipe، شنو la sonorisation اللي كتخدم بها. يعني عاد كيجيك كيسولك على le prix. يعني une fois ملي كيسولك الواحد او le client général، ملي كيسولك على هذا الشيء كتعرفوا comme quoi راه انه فاهم. ملي كتجي كدوي معاه على le prix ما كي négociش معاك بزاف، négocier معاك شوية وهذا، ولكن مهم كيعطيك واحد شنو نقول لك، بحال كيفهمك قبل ما يخدم معاك كيفهمك. بالنسبة le prix كيتبازا على le nombre des personnes و bien sûr على la ville فين خدام. الا كنتي خدام في كازا راه le prix بوحدو، كنتي خدام hors كازا او لا في المغرب ولا برا المغرب راه عاوتاني ثمن بوحدو. Très bien. كاين واحد le point اللي ما عرفتش واش سميتو، mais انا كيبان لي انه مهم aussi بالنسبة لكم حتى نتومايا، اللي هو القاعه، parce que la sonorisation، يعني على حسب المعرفات الصغيرة ديالي، واش القاعة صغيره، واش فيلا، واش قاعة كبيره، واش سميتو، حتى هي كتلعب دور في الثمن ديال la prestation. Bien sûr، الا كانت une salle اللي هي صغيرة راه ما يمكنش تجي فيها 18 personnes وما يمكنش تجي فيها Lisnave اللي système Lisnave اللي هو la sonorisation كيخدموا بها كبيره. يعني automatiquement خاصك تجيب شي حاجه. اول حاجة بعدا كنسولوا عليها حنا هي la salle. اش من salle عندكم، باش كتعرف l'orchestre اللي غادي تجيب تحط تما في la scène وحتى la sonorisation اللي غادي تحط. Exactement. Donc بحال قلتي la sonorisation، القاعة كتحكم un peu على حسب le nombre de personnes ديال l'équipe، les musiciens اللي غادي يكونوا، وكتحكم حتى في la sonorisation اللي غادي تخدم بها هذاك le mariage. Oui. Très bien. OK, une autre question اللي شوية liée لهاد القضية هذه: la prestation ديالكم شنو كيكون داخل فيها؟ Parce que بعض المرات كيقدر انه واحد كيدخل une autre prestation، كيدخل هذه، كيقول لهم غنزيدكم un annexe، un شي حاجه. شنو principalement l'orchestre، شنو الخدمة ديالو principalement في العرس، à part زعما النشاط وداك الشيء زعما؟ انا غادي ندوي على l'orchestre ديالنا، l'orchestre ايوب فيلالي. Normalement حنايا deux chanteurs. انا polyvalent، كنغني كلشي، وحتى المغني اللي معايا polyvalent. علاش؟ باش حتى انا الا بغيت نرتاح واحد ربع ساعة ولا هذا، ما يبقاش داك le temps vide. Alors السيد اللي معايا تا هو كينوض كيغني، وحتى الناس باش ما يفشلوش. بالنسبة للحوايج اللي كنديرو، كاين اي حاجة بغاتها العروسة كتكون، الحمد لله. ملي كنقول لك polyvalent، يعني اي نوع ديال الموسيقى ولا اي genre ديال سميتو كنغنيوها. Très bien. كاين من طنجه للقويره، الحمد لله. Très bien. OK. Alors, ايوب، انا عارف بعض المرات كيما جاو عندنا des invités قبل في le podcast du mariage، كنقول لهم يعاودوا لنا un peu على des anecdotes اللي طراو لهم dans des mariages، يعني شي حوايج اللي كيضحكوا، بعض المرات يقدروا كيبكيو. واحد كان عندنا واحد البودكاست فين تفضوا مثلا، tu vois، هذه هي راه شي حاجه، c'est une galère، يعني شي حاجه اللي ما مزياناش، ولكن ils l'ont joué بواحد الطريقه اللي شعلوا الشماع وكلشي بدا كيطبل. Voilà، دابا يعني كتولي شي حاجه كتضحك وكتبقى comme souvenir. هذا الدور ديال l'orchestre. هكا باش قلنا في الاول، الدور ديال l'orchestre مهم بزاف. كاين des orchestres اللي تفضوا صافي، غادي يقول لك راه طفالين على la sonorisation، صافي، حنا ما عندنا كنديرو. Par contre كاينين وحدين اللي غادي نوضوا، غادي نشطوا مع الناس. يعني حنا وقعت لنا ماشي مره ماشي جوج، الحمد لله عرفنا كيفاش نديرو. بالنسبه للسؤال ديالك، شنو نقول لك، واحد النهار كنت ما كنتش خدام في ذاك l'événement وطلبوني la famille ديال العريس comme quoi نجي ندوز لهم الدوره ديال العماريه صافي ونمشي. يعني كنت انا déjà خدام، قالوا لي الله يخليك اجي غير دوز لنا. مشيت بحال هكا، انا كنعرف غير العريس، ما كنعرفش العروسه سميتها ولا هذا، ما عارفش. بانت لي واحد الدريه صغيره، انا مع جيت مع العماريه قربات، سولتها، قلت لها الله يخليك سميت العروسه؟ قالت لي سميتها هي سميت ديك البنت. جيت كنغني على ديك الدريه صغيره العروسه، الناس كيديروا كيشوفوا فيا، والعروسه فاش جيت كنشوف البنت فين هي، كدير ليا زعما ديك راه قولبتك. ما يمكنش، يعني هذه العروسه ما فهمت والو. اه، وانت ما كتغنيش على العروسه، كتغني على ديك البنيه الصغيره. Good. Alors ايوب، انا بغيت en même temps نعطي، parce que شحال من واحد، شحال من عروسه ما عارفه شنو هو le parcours ديال l'orchestre، كيفاش كيدوز العرس، يعني le déroulement de la soirée، فهمتيني؟ كاين على حسب الجهات، حنا عارفين، يعني الحمد لله on a eu des couples في mariage اللي كيبداو مثلا بالهداج هو الاول، كيبداو بالحنه. بالحنه، كاين اللي كيبدا بالعماد، دخلت العماريه، كاين عاد باش كيديروا الحنه. En fait ça dépend، c'est culturel، يعني ça dépend ديال المنطقه، ça dépend ديال كيفاش بغات العروسه، كيفاش proposer عليها النكافه et tout ça. Donc انت في نظرك شنو هو زعما اللي كتمشي، زعما اللي زوينه واللي commune واللي كتمشي بالنسبه لشي واحد، شي عروسات اللي غادي يتزوجوا، شنو هي احسن déroulement اللي يقدر يكون ديال le mariage؟ شوف، بالنسبه للثقافات ديالنا ديال المغرب كلهم زوينين. كيف ما قلت لك، كتمشي من طنجه للكويره كتشوف كل ناس وكيفاش كيدخلوا العروسه، وكل ناس وباش كيدخلوا العروسه. ولكن الحاجه الزوينه واللي هي اللي بغيت نقول للعريسات بزاف، الله يخليكم profitez من l'événement ديالكم. كتخسروا الفلوس، كتضيعوا وقتكم، profitez le maximum. كاينين العريسات اخويا شعيب اللي كيديروا حتى سبعه اللبسات، سبعه اللبسات. ديك العروسه كتبقى شايفها غير داخله خارجه، داخله خارجه، ما كت par contre ما نكذبش عليك، دابا كاينين اربعه اللبسات ب la robe، يعني ثلاثه وواحد la robe هي الرابعه. دخلت العماريه والذره فاسيه ولا شماليه ولا هذا، ومن موراها كيديروا اللبسه ديال العشاء، ومن موراها la robe. Imagine، تبارك الله، اربعه اللبسات، راه كتحضر ديك العروسه لعرسها، كت profiter le maximum، ما كيبقاش فيها الحال على دوك الفلوس اللي خرجوا. يعني هذه هي النصيحه اللي بغيت نقول لجميع العرايسات المستقبليين، ان شاء الله يا ربي، الله يخليكم profitez le maximum في l'événement ديالكم. لا، c'est vrai، انا متفق معك 200%، parce que malheureusement كدوز اكثر من نص ديال la soirée وهي في la salle، هي في زعما في la chambre ديالها فين كتبدل، كتلقى راسها ما كتستغلش la soirée carrément. C'est vrai que c'est un très bon conseil هذا، ونصيحه زوينه بزاف باش انه العروسه ما تقويش بزاف اللبسات، ثلاثه اللبسات plus la robe maximum. عاجبها شي لبسه زايده ولا شي حاجه، 4 plus la robe maximum. Mais من الاحسن انكم قد ما بديتوا العرس déjà بكري قد ما مزيان. الا بدات العرس بكري، ça veut dire elle va en profiter من la soirée ديالها وما تقويش اللبسات بزاف. ولكن واخا هذه القضيه داخل فيها aussi les invités، انهم خصهم يجيو بكري، حنا عارفين كتعلمهم مع ال5 كيجيو حتى 8 ولا 9، هذاك مشكل اخر. Mais حاولوا نعلموهم قبل باش الناس يجيو بكري، باش العروسه تقدر تدخل بكري، باش تستغل حتى هي la soirée ديالها، باش ت profiter ال maximum هي ولا. Bien sûr، دابا كتلقى الناس ما كيجيو حتى من وقت. Alors déjà في l'invitation عندهم 8، 8 خاصهم يكونوا في la salle، وال10 وباقا النص ديال la salle باقي ما كاينش. اولا بعدا دوك النص اللي جاو راه مساكن جاو من الجوع. حيت ما يمكنش traiteur يدخل شي حاجة ولا la salle باقا ما عمراتش. دوك الناس جاهم الجوع. ثاني حاجه، العروسة مسكينه كتلقاها كتسنى من 6، الا كانت هي عالمه مع 8، كتلقاهم من 6 وهي كتسنى حتى ل 12 الليل عاد كتدخل. 12 الليل اصلا راه بقاو عندك غير 6 السوايع، الوحده، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، سته، يعني راه ما بقاش عندك الوقت بزاف. كتلقاها هي دايرة كيف ما قلنا اللباسي، كتلقى دايرة شي خمسة اللبسات، نقولوا سته، خمسة ça va، سته، سبعه. شنو غتلبسي؟ كل لبسه في ساعه، ما يمكنش. غير العشاء بوحدو راه عندك واحد ساعة ونص، يعني غادي تولي الزربه. وماشي كتحدد زعما في 6 راه كيسالي العرس 6 الصباح، راه يقدر يسالي حتى الصباح. انا عرسي ما سالا حتى الصباح، ولكن الحالات اخرين. هادشي اللي بغيت نقول. يعني العريسات يحاولوا ياكدوا على les invités الوقيته اللي يجيو. الله يخليكم، درت معكم 8، 8 جيو، كاع الا تعطوت au maximum 9. ولكن هذه القضية خويا ايوب، زعما اللي كنلاحظوا حتى les régions يعني في المغرب كيلعبوا دور، يعني مثلا كازا، الرباط sont شوية plus ponctuels que مثلا d'autres villes. مثلا حنا مثلا كنا واحد le mariage في وجده، les invitations فيهم 17، الناس جاو حتى 21 من مور العشاء، كيقول لك غنصليو العشاء عاد نجيو توا. يعني هادشي كيطرا زعما في اكادير، on a vécu la même chose. في العرايش حتى هما، voilà، le nord حتى هما la même chose. donc خاص غير شوية الناس يفهموا انه راه malheureusement كي pénaliser العروسة هاد le retard، يعني كي pénaliser ها وكيخليها كي stresser ها aussi. كي stresser عائلتها كامله، حيت la famille ديال العروسة هما اللي كيجيو الاولين la salle، كيبقاو يتسناو في les invités. و imagine من 6، بحال دابا العرايش كيتعطلوا، ما كيبداش العرس بكري، كيبدا حتى ل 11 الليل، 10 ونص ل 11 الليل. يعني الناس ما كيجيوش 10 ونص 11، كنبداو بنص اللي في la salle، ما كيجيوش، كيجيو حتى ل 12. حتى الشمال حتى هما، الشمال en général كيتعطلوا، ما كيجيوش. alors العروسة ملي كتدخل معطلة راه شوية حتى هي كت stressa مسكينه في الوقت وكتولي زربانه. باغية تسالي دغيا وتمشي في حالها. bien sûr كتعيا. Stress راه اكثر حاجة كتعي سميتو هو stress. راه حنا الا دخلنا لواحد l'événement وحنا مستريسين كتعيا قبل من الوقت. Par contre الا دخلتي وانت ما كاين لا stress لا والو، راه تقدر دوز حتى ثلاثة ديال les événements، ما كاينش مشكل. Exactement، très bien. Alors خويا ايوب، شوف، دابا غادي ندوز معاك une autre partie. كما كتعرف، mariage.io business، c'est une solution اللي orientée les professionnels ديال le mariage. اليوم انا عارفك انت tu es parmi les personnes تبارك الله اللي فاهمين في le digital. كاين le digital كيعاون يعني le secteur ديال le mariage dans la globalité. واش كتشوف انه كيفاش يقدر le digital يعاون en général les professionnels ديال le secteur ديال le mariage en général، que ce soit des traiteurs، que ce soit نكافه، que ce soit orchestre، que ce soit un décorateur et cetera؟ خويا شعيب، انا بالنسبة ليا اول حاجة واكثر حاجة عاونتني هي ال digital. علاش؟ في كورونا، اكثرية في كورونا، وهي الناس اللي بداو كيتقربوا لهذا الشيء بزاف. بديت كنخدم بالانستغرام بزاف. بديت كنتقرب من الناس، ولاو كيعرفوك directement. علاش؟ من قبل كانوا les prestataires كاملين كتمشي غير une salle، وهذاك اللي في la salle كيشد لك كلشي، كيشد لك ال traiteur، كيشد لك l'orchestre، كيشد لك النكافه وكلشي. Par contre دابا الناس لا، ولاو كيشوفوا التليفونات عندهم، ولاو كيشوفوا les applications، ولاو كيشوفوا. Ça fait plaisir انهم يكونوا هاد les applications في المغرب، و ça fait plaisir انهم يكونوا ناس بحالك والله زعما كيفكروا باش يمشيو، حيت هادشي اللي جاي مع الذكاء الاصطناعي، وهادشي اللي جاي. الناس غادي يوليو يشوفوا les devis ديالهم في les applications par internet، ماشي نعيط لك الو الله يخليك صيفط ليا، لا، انا ندوي معاك داكشي professionnel. Mariage io صراحة ما كنتش عارفه من قبل. اول مرة دويتي معايا شرحتيه ليا وهذا، دخلت بان لي داكشي زوين، بان لي داكشي اللي جاي من هنا لقدام ان شاء الله. يعني كيف ما قلت لك، à part الانستغرام، à part مزيان يكونوا les applications هكا. Oui، دابا حيت la partie client، يعني مثلا دابا انت كت gérer les clients ديالك. مثلا شنو هما les outils اللي كتستعمل اليوم باش انك ت gérer les clients ديالك، باش انك ت gérer les rendez-vous ديالك، باش انك ت gérer شي عروسه قالت لك مثلا بغيت les musiciens يلبسوا مثلا le blanc، يلبسوا le noir، ها شحال le détail اللي درت معاها، ها le prix، هادشي كامل؟ La majorité الناس في le domaine اليوم كينوطيو في ورقة وستيلو، فهمتيني، ولا في اجوندا ولا شي حاجه. انت كتستعمل ça va des outils digitaux بحال le calendrier بحال هذا. اليوم une solution بحال Mariage Oui Business اللي فيها les clients، اللي فيها la gestion de paiement، اللي فيها la gestion ديال l'agenda ديالك، اللي فيها les réponses pour les professionnels، pour les couples، اللي فيها la gestion ديال les devis ديالك في بلاصه وحده، وتعرف traquer وت suivi باش انك تربح des clients de plus et tout ça. كيفاش كتشوفها انها تقدر تعاون le secteur، les professionnels بحالك، باش انهم يربحوا الوقت وباش يربحوا الفلوس في شوف، exactement، دابا ملي كيدوي معاك un client، normalement خاصك تدخل لواحد l'application باش تصاوب ليه un devis. ملي كتسالي من ديك l'application، الا قال لك OK وهذا، خاصك تدخل لواحد l'application اخرى ولا في note ولا هذا باش كتقيد داكشي اللي عندك وهذا. À part ديك ال note، كتمشي حتى ال calendrier عندك، l'agenda، كتقيد فيها حتى هي même les détails. Alors هاد l'application صراحه سهلات بزاف الحوايج. كتدخل ليها بوحدها، كتقدر دير هاد les tâches كاملين. من غير هاد les tâches، كاينين des tâches اخرين، يعني كيف ما قلتي لي سميتو، كاينين des tâches اخرين اللي هما مزيانين، كتقدر هي منها تقيد فيها les dates اللي عندك، تقدر تعرف ال client شنو باغي، شحال ديال الناس اللي عنده، داكشي كله كيكون عندك noté في l'application. Alors شي حاجه اللي هي مزيانه وشي حاجه اللي غادي تنفعنا من هنا لقدام صراحه، وغتنفع اي prestataire كاين. ولكن المغرب، واش انت كيبان لك انه الناس ديال le domaine مستعدين انهم يدخلوا لل digital ومستعدين انهم يبدلوا الطرق ديال الخدمه ديالهم، sachant que هادشي c'est المستقبل، c'est الحاضر؟ دابا كنشوفوا شحال هادي كانت البنت ملي كتبغي تمشي تتزوج كتشوف مع امها، مع خالتها، مع صاحبتها. دابا ولات كتدخل الانستغرام، عارفه اللبسات اللي غتاخذ من عند النقافه، كتمشي عندك كتقول لها بغيت هاد اللبسه وهاد اللبسه وهاد اللبسه. La même chose، كتمشي الانستغرام، كتشوف l'orchestre، تقول لك بغيت هادي وهادي وهادي وهاد l'orchestre، ها شنو اللي لبس، ها شنو اللي لبس، ها شنو اللي لبس. Donc كتجي هي consciente ديال le besoin ديالها. Donc كيفاش كيبان لك انه اليوم واش c'est obligatoire les professionnels ديال le secteur du mariage يدوزوا le digital، ولا انه زيد ناقص باش انهم يدخلوا لهذا لهذا؟ شوف، هو الا بغى يكون professionnel خاصو يدوز لل digital، bien sûr، غيسهل عليه بزاف د الحوايج. وهادشي اللي جا، كيف ما كنقول لك، من هنا لقدام، يعني انا كيف ما بديت به كيف ما غادي وكيتزاد لقدام. ماشي يعني c'est mieux انهم يخدموا بال digital، وغادي يعاونهم في بزاف د الحوايج، ماشي غير حتى في حياتهم الشخصيه غادي يعاونهم. بزاف. غادي يبداو يعرفوا شحال دخلوا في العام ولا في الشهر كامل، ويعرفوا شحال ديال des charges اللي كانوا عندهم و les charges وداك الشيء. Très bien. Tu as déjà rencontré ولا سبق لك انك تلاقيتي مع des couples اللي كيعانيو في التوجد ديال العرس؟ انا عارف c'est normal، يعني انا براسي تزوجت اخويا ايوب، et heureusement que انني في le domaine يعني وكنعرف الناس ولكن عندي des gens اللي كنعرفهم اللي قبل انني من نديروا l'application، اللي parmi الحوايج اللي خلاونا اننا نصايبوا l'application de mariage pour ان الناس كيعانيو بزاف باش انهم يوجدوا لعرسهم. سبق لك انك تلاقيتي مع des couples لانهم كيعانيو؟ وشنو هما المشاكل اللي عانوا منها، وكيفاش انك تقدر ت orienter هم باش انهم ما يطيحوش في هذا ال genre de problème اللي كانوا عانوا من هذوك الناس اللي عرفتي؟ Oui، شوف، la plupart ديال الناس صراحه اللي كيعانيو هما الناس ديال الخارج، les étrangers. مساكن كيجيو ما عارفين والو. كيجيو، كيف ما قلت لك، كيشوفوا une salle، كيدخلوا في la salle، صافي، كيشوف داك الدراري صحابو، ديك المجموعه اللي كتخدم معاه، صافي، وكيقضي الغرض. ما كتلقاهم مساكن ما فاهمين والو. Par contre هاد les applications وهاد les réseaux sociaux سهلوا بزاف د الحوايج. صافي، كتعرفك: الو سي ايوب فيلالي، oui، انا غادي نجي عندك، عطيني la localisation نجي عندك الله يخليك. كتجي عندك، وهو de préférence ان كل prestataire يدوي مع les clients، يعني كل client عجبو شي prestataire يدوي معاه directement، ما كاين لاش يدخل واحد معاه. خويا ايوب، بغيت نسولك، في نظرك دابا انت tu connais l'application ديال mariage.io. الحمد لله، ça fait des années qu'on est sur le marché. الحمد لله، on est leader sur le marché ديال le wedding digital في المغرب، prochainement في l'international ان شاء الله. كيفاش كتشوف انه mariage.io تقدر تعاون les couples باش يربحوا الوقت، surtout الفلوس وراحه البال؟ شوف، اول حاجه ملي كتدخل لهاد l'application كتشوف راسك انت بعدا فين كدير. Une fois كدير la ville، كيطلعوا لك كاع les prestataires اللي كاينين في ديك المدينه. يعني لا بالنسبة لل traiteur، لا بالنسبة l'orchestre، لا بالنسبة للنكافه، لا بالنسبة la salle. يعني كتختار، كتسهل عليك بزاف د الحوايج. كتختار بلا ما تمشي déplacer لديك البلاصه، انت تقدر في بلاد اخرى وانت كتشوف شنو اللي تبغي، وكتحط حتى les invités، شحال عندك ديال les invités، كتحط le nombre ديالهم. يعني شي حاجة اللي هي زوينه، كتختار كيف ما قلت لك اي حاجة على ذوقك وكتصيفط للناس، يقدروا حتى هما يجاوبوك ب un devis وهذا، وكتختار. sinon انت كتحط ال budget اللي عندك وكتقول لها ها ال budget اللي عندي، انا بغيت ندير هاد l'événement بهاد les prestataires، بهاد les normes، بهاد، يعني شي حاجة اللي زوينة وبغيناها في بلادنا، ماشي غير على برا. الحمد لله، c'est la vision. يعني حنا الرؤية اللي عندنا c'est اننا نعاونوا بلادنا. يعني الحمد لله، c'est que l'application on l'a essayée dans d'autres pays، الحمد لله، mais كنقولوا خصنا بلادنا عطاتنا شي حاجه، خصنا حتى حنا نعطيو لبلادنا شي حاجة ونرجعوا ليها غير 1% ولا 0.5% من الخير اللي دارت بلادنا علينا. OK، غادي وصلنا la fin. ايوب، انا ما سخيتش بك، mais باش ما نطولوش على المشاهدين اللي كيشوفوا هذه الحلقه، غنبغي نخليك تشوف la caméra وتقول un petit message les couples كنصيحه كخوهم، parce que حنا كما كنقول لهم حنايا، يعني les couples اللي كيدوزوا من l'application ديالنا ولا حتى انت les clients ديالك ايوب، كنتعاملوا كخوت avant tout، parce que كنحسوا بهم، يعني ديك la galère ديالهم، ديك ال casse-tête ديالهم. بغيت تعطي un conseil de frère، يعني نصيحة اخويه لهاد الناس، شنو تقول لهم اللي كيكونوا كيوجدوا عرسهم en général؟ حس براسك feel free، كما كنقولوا، حس براسك à l'aise، قول لهم اللي بغيتي. شكرا لك خويا شعيب، اول حاجة شكرا على الاستضافه. مرحبا. Ça fait plaisir انني نكون معك، والله العظيم زعما دازت الحلقة دغيا دغيا، ما حسيتش بها. انا غادي نتقاد باش ندوي معاها. الله يخليكم، الله يخليكم. شوف، à part l'application، ما تبقاوش تمشيو عند prestataire واحد ويقول لكم كلشي. ماشي غادي يسهل عليكم، راه غادي يعيط لكم غير على صحابو. اسهل حاجة غادي تقدروا تمشيو هي l'application، من غير les applications اخرين بحال الانستغرام وهذا les réseaux sociaux، non. هاد l'application غتشوفوا كاع les prestataires اللي كاينين، غادي تختاروا نتوما بذوقكم وغادي تشوفوا ال devis بذوقكم. ماشي واحد غادي يقول لكم لا، انا راه كيخدم بهذا الثمن غالي ولا هذا ولا لا، non. غير tentez la chance ديالكم. alors الله يخليكم، هذه نصيحة من خوكم، والله يسر للجميع ان شاء الله يا ربي. merci beaucoup. ميرسي ايوب، شكرا لك بزاف. صراحة والله ما سخيتش بك، يعني الهضرة معك كما كنقولها عندها حلاوه. En tout cas j'espère que انه تكون الا عجبوا الناس، عجبهم le contenu، نعاودوا ان شاء الله، pourquoi pas un autre ان شاء الله. un autre épisode. كنتمنى انهم يكونوا استافدوا شوية شوية شويه. ان شاء الله. صراحة ما عطيناش بزاف parce que ما بغيناش نطولوا عليهم، mais كاين بزاف ما يتقال. Au cas où الا كان عندكم اي تساؤل لايوب، تقدروا تحطوا لنا في commentaire. En même temps، الا كان عندكم une demande d'un mariage, n'oubliez pas que Ayoub, il existe l'application mariage.io. Vous pouvez le contacter directement, demander des devis. مرحبا بكم. Et en tout cas, félicitations الناس كاع اللي مخطوبين، اللي غادي يتزوجوا prochainement. N'oubliez pas qu'on est là pour vous باش نسهلوا عليكم ال mariage، باش نعطيوكم راحة البال وتربحوا الفلوس. Et en plus de ça، تكونوا فرحانين في حياتكم. Bon courage، الله يسهل عليكم والله يكمل عليكم بخير، ونتلاقاو ان شاء الله في حلقة جديدة. ان شاء الله يا ربي. بارك الله عليها، بارك الله عليها، بارك الله عليها. إيه، على دار عقلها، على دار عقلها، على دار عقلها، على دار عقلها، على دار عقلها. يا قوتا يلا العروسة يا قوتا، إيه والله يا مريا، يا عروسة مريا، يا مريا، يا عروسة مريا، يا عروسة مريا، يا سيدي عثمان، يا مولاي سلطان، يا مولاي سلطان، يا مولاي. Je l'aimais bien.